دونك نكملوا على ليكزيرسيس واحد ما شفت هاد الكيسيون التاليه اللي هي غادي نطبق نفس تقريبا هذا الاكزيرسيس بوحدها، يعني نطبق نفس لي بروسيدور بالنسبه ان بوندول سامبل. دونك خصني نطبق هادشي بالنسبه كيف كنعرفوا على بوندول سامبل. شنو هي بوندول سامبل؟ هي مثلا واحد لا ماس اكروشي فواحد لو ميور مثلا ديال الساعه، مثلا عقارب الساعه كيبقى يدير واحد دي موفمون اوسيلاتوار على هاد لاكس هذا. دونك الا بغيت نديفيني لي فاريابل اللي كيتبدلوا ليا عندي تيتا، وكنعرف بان عندي بي تيتا. دونك ليسباس دو فاز يكون فيه تيتا و بي تيتا. دونك هادي ديما كتاخدها بالنسبه للبوندول، ديما بالنسبه للبوندول سامبل. دونك خصني نعرف دابا لينيرجي هادشي. دونك اول حاجه خصني نحسب اوميغا او. شنو هي اوميغا او؟ هي لانتيغرال. هنا عندي بالنسبه دو ديمونسيون، دونك ليسباس دو فاز ا دو ديمونسيون، و بويسك عندي ان بارتيكول دونك يكون هو 2 ان. اوكي دونك غادي نركزوا معها. دونك غادي ندير البرودوي ديال تو لي دي تيتا اي دي ديال بي تيتا اي. اوكي دونك الا بغيت نزيد دونك نكتب غير دي ديال اوميغا باش تبان لكم هذيك البرودوي. دي د اوميغا قلنا هي دي ديال تيتا واحد دي ديال بي تيتا واحد، هادي بالنسبه لا بروميير بارتيكول. دي ديال تيتا جوج دي ديال بيتا جوج، وانت غادي حتى توصل ل دي ديال تيتا ان دي ديال بي تيتا ان. اوكي دونك هذا يمكن لي نكتب هاد دي اوميغا على شكل برودوي من اي ايتيغال واحد حتى ل ان ديال دي تيتا اي دي ديال بي تيتا اي. دونك الا بغيت دابا ندوز لانتيغرال اوميغا او، ندير لانتيغرال ديال دي تيتا واحد دي ديال بي تيتا واحد دي تيتا جوج دي ديال بيتا جوج حتى نوصل دي ديال تيتا ان دي ديال بي تيتا ان. يعني هذا يمكن لي نزيد نكتبها. دونك هنايا اول حاجه شنو خصني ندير باش نحسب هاد لانتيغرال هذا؟ غنحسب بعدا ليكواسيون باش نشوف واش يمكن لي نفرق هاد لي دي تيتا على لي بي تيتا، حيت كاينه علاقه بين تيتا و بي تيتا، يعني ميمكنليش نحسب هاد لانتيغرال. دونك حنا نبينوها. الا قلت لك شنو هي لينيرجي توتال ديال بوندول سامبل، جو بونس ديجا هضرنا عليها، هي بي تيتا او كاري على 2 زي. اي هو المومون دينيرسي، هو اللي كيلعب الدور ديال لا ماس في لا روتاسيون. ام جي كوسينوس تيتا، ام جي 1 موان كوسينوس تيتا، ام جي 1 موان كوسينوس. دونك هذه كتعرفوا ديمونطريو ولا الاخر العلاقه ما بين لينيرجي بوتونسييل. دونك كيديروا تو لينيرجي بوتونسييل راه كتعرفوها. اللي مازال ما شاف راه ديجا درتها في ديال نيميرو واحد، ديجا حسبت خدمت على هاد الرسوم. دونك كنفترض بان تيتا بوتي غير باش نسهل عليا باش نلقى ليكواسيون. دونك او بي تيتا كاري على 2 زي بلس ام جي تجيني 1 موان 1 تيتا كاري سور 2. دونك هاد الان غتمشي مع هاد الان، غتجيني بي تيتا كاري سور 2 زي بلس ام جي تيتا كاري سور 2. هادي هي او. دونك يمكن لكم هنايا نحاولوا نعزلو ونقسمو على او باش يبان لي ليكواسيون ديال ليليبس. دونك غتجيني بي تيتا او كاري على 2 زي او بلس تيتا او كاري على 2 او سور ام جي. دونك هادي est égal à واحد. يمكن لكم تزيدو تكتبوها هي بي تيتا على راسين 2 زي او الكل او كاري بلس تيتا على راسين 2 او سور ام جي الكل او كاري تيغال واحد. تيغال واحد هنايا ماشي او. دونك هذه هي ليكواسيون. دونك العلاقه ما بين بي تيتا او تيتا هي الغولاسيون ليكواسيون ديال ليليبس. دونك هذه سي اون ايكواسيون دون ellipse
لي دومي اكس ديالها هما ا كتساوي غاسين 2 او على ام جي، و بي هو غاسين 2 اي او. بيان سور هنا اي لو مومون دينيرسي بالنسبه للبوندول سامبل هو ام ال او كاري. اوكي دونك دابا فاش نبغي نحسب حيت قلنا البرودوي. دونك هنا عندي البرودوي لانتيغرال، البرودوي ديال لانتيغرال ديال دي تيتا واحد دي ديال بي تيتا واحد. دونك كنحيد هاد البرودوي ونكتبها. دونك خصني نحسب هاد لانتيغرال هذا دي ديال تيتا جوج دي ديال بي تيتا جوج، لانتيغرال ديال هذا، وانا غادي حتى نوصل لانتيغرال ديال دي تيتا ان بي تيتا ان. يعني دونك هذا هو الغرض ديالي، وخصني نحسب هاد لانتيغرال هذا. دونك الا حسبت هذا، حيت هادو راه كاملين بحال خصني نحسب غير واحد. دابا بغيت نعرف لانتيغرال ديال مثلا عندي إليبس. دونك باش نحسب هذا الانتيغرال هذا عندي باش نخدم هذيك العلاقه اللي عاطي لي اللي هو الانتيغرال ديال واحد السفير. دونك نحاول نكتب هاد ليكواسيون هادي على شكل ايكواسيون ديال السفير. يعني شنو غادي نبوزي حيت كان باش نخدموا ديك العلاقه ديال الفوليوم ديال ان. دونك الفوليوم ان سي ان ار ان هذه كنعرفوا كتخدم غير بالنسبه للسفير. يعني غادي نحاول ندير واحد شونجمون دو فاريابل هنا باش تبان لي ليكواسيون ديال السفير. دونك هادي غادي نسميها فين هي هادي غنسميها هي اكس اي اولا ايكغيك اي، حيت انا عندي بي دونك غادي نسميها اكس اي. دونك شنو يبان لكم الا سميت هادي اكس اي وهادي ايكغيك اي، وهاد او نخليها بلاصه. دونك او نخليها بلاصه. اوكي دونك غادي تجيني الى سيبوزيت بان اكس اي تجيني اكس اي او كاري ايكغيك او كاري est égal à e. اوكي avec x i. دونك كنعرف شنو هو هاد x i لي بوزيت هنايا هو تيتا تيتا اي على غاسين ياس. دونك x i au carré دونك هو la racine de e sur mg، la racine 2 sur mg. دونك هادي هي x i y i هي بي تيتا اي على غاسين شنو عاوتاني عندي هنايا غاسين 2 اي غاسين 2 اي. دونك الا رحت عوضت اكس كاري هنايا غادي نطيح في ليكواسيون اللي ليه، وهنا الا عوضت ايكغيك كاري هنا نطيح في ليكواسيون اللي ليه. دونك هذه هي لينيرجي توتال، هي لا سوم ديال هادشي كامل حتى الان. وهذه من كتبع لي هي ليكواسيون ديال السفير، ليكواسيون ديال السفير. دونك كنرجع لانتيغرال ديال. دونك كنعرف بان لانتيغرال حتى ندير بعدا شونجمون ديالها. دونك انا باغي لانتيغرال ديال دي تيتا اي دي ديال بي تيتا اي من اي يتيغال واحد حتى الان. دونك كنحاول ندير واحد شونجمون دو فاريابل هنا، يعني باش نخدم باكس اي ندير برودوي من اي يتيغال واحد حتى الان ديال من اي يتيغال واحد ديال ان اكس اي. دونك هنايا يمكن لكم ترجعوا ديروا ديت اكس اي هنايا. شنو هي ديت اكس اي هنايا؟ هي دي ديال تيتا اي مقسومه على غاسين دو ام جي. دي ديال ايكغيك اي هي دي ديال بي تيتا اي على غاسين 2 زي. دونك دي تيتا اي هي ديت اكس اي فوا غاسين. دونك يمكن لي نكتب غاسين ديال 2 sur mg fois racine ديال 2i fois dxi dy. اوكي دونك هاد لانتيغرال. دونك انا ما ننساوش واحد لانتيغرال هنايا جو بونس نسينا واحد ال ام جي ال. دونك نشوف فين نسيناها. نورمالمون في ليكواسيون ما لينيرجي بوتونسييل هي ام جي ال. دونك انا ام جي ال ال هنايا. دونك هنايا ال دونك تجيك ام جي ال. دونك كيما بانت لكم طيطا ومن تحتها تجي ام جي ال. دونك كنجيو لهنا. دونك هنايا راه عندكم واحد الام جي ال. اوكي دونك هنا ما تنساوش عندكم واحد لانتيغرال
ولا نحيدو من هنا غير باش يجينا. دونك انا عندي البرودوي ديال هاد لي كونستونط ان مره. دونك هادشي هاد لا كونستونط باش تخرج من البرودوي خصني ندير لها اس ان. دونك راسين ديال 2 ام جي ال راسين ديال 2 زي. دونك هنا على بويسونس ان فاش وتبقى لي لانتيغرال البرودوي ديال لانتيغرال. دونك برودوي من 1 حتى لان ديال ديد اكس اي ديد ايكغيك. وكنعرف بان اكس اي او كاري زائد ايكغيك او كاري هي انفيريور ا او. دونك هذا اولا ايتيغال ا او فعاود ايغال. اوكي دونك الا بغيت انا هذا الفوليوم هذا دونك ايتيغال هنا ايتيغال حيت ما باغيش نفي حيت غير باغي نحسب غير اوميغا. دونك هذا كما قلت لكم هذا هو الفوليوم ديال سفير. خصني نعرف دابا غير الديمونسيون ديالها. الديمونسيون ديال هاد السفير دونك كنعرفوا بان السفير في هاد الحاله دونك هنايا راه عندي ما تنساوش بان عندي لا سوم هذه هي ليكواسيون اكس اي او كاري y au carré est égal à e avec i كتفاري من 1 حتى ل n. دونك شنو هي الديمونسيون هي n. دونك ديمونسيون كما قلت هي n. دونك يمكن لي دابا هنا عندي هاد ليك دونك يمكن لي نكتب هادي هي 2 على ام جي ال فوا 2 زي على بويسونس n سير 2 وهادي بويسك لا ديمونسيون ديال السفير دونك يمكن نكتبها على شكل سي ان ار لوريون على بويسونس ان. دونك سي ان كنعرف نكتبها وخلاص اي هي ام جي ال كاري. دونك هنا تجيكم 1 على 4 ام جي. دونك هاد اي راه هي ام شنو هي ام ال كاري. دونك هادي راه ام ال كاري. دونك كتمشيكم واحد الام مع الام واحد ال كاري الفوق غتبقى لي ال وحده. دونك كتجيني 4 ال على جي. الام قلنا مشات وغتبقى لي هنا واحد الان سيغ 2 وهذه هي قلنا بي على بويسونس ان سور ان فاكتوريال في او. او هنا اللي كيلعب الدور ديال لوريون هو او ولا غاسين دو او نورمالمون ياك غاسين دو او او كاري. دونك يمكن لي ندير يمكن نكتب غاسين دو او على بويسونس ان. جو بونس انا درت واحد لا فوت هي في لا ديمونسيون ديال لا سفير. نورمالمون ماشي هي ان هي 2 ان حيت عندي عندي الديد اكس. مثلا عندك الديد اكس في الديد ايكغيك الديد اكس واحد في الديد ايكغيك واحد. هادي شنو هو هادي جوج ديال لي ديمونسيون هنايا والديد اكس جوج في الديد ايكغيك جوج. هادي جوج ديال لي ديمونسيون. دونك الا بقيتي هكا حتى للديد اكس ان ديد ايكغيك ان شحال عندكم فاريابل هنا عندك 2 ان فاريابل. يعني ديك لا ديمونسيون ديال ليسباس ماشي هي ان كما درت و 2 زين وهاد لا غولاسيون ماشي هي هادي. دونك انا راني غلطت هنايا. هنا راه نورمالمون بي ان نكتب لكم هاد العلاقه. لو فوليوم دو ليسباس على بويسون ان هو سي ان ار ان افيك سي ان هو بي ان سور 2 على ان سور 2 فاكتوريال. نشوف غنفيريفي هاد العلاقه بي ان سور 2 على ان سور 2 فاكتوريال. اوكي دونك هادي العلاقه ماشي ان بي ان على ان فاكتوريال. دونك انا غلط كندير ديمونسيون على جوج. دونك هنا شنو غادي تجيني دونك شنو يمكن لي ندير هنايا. دونك شنو هي لا ديمونسيون. دونك انا اللي عندي اللي خصني نزيد هنا لا ديمونسيون هي جوج ان. دونك هذيك بوتيت ان نعوضها بجوج ان. هنا غادي تجيني جوج ان سور 2 جوج ان سور 2 وهنايا تجيني جوج ان. خلاص هذا البرودوي هذا ما عنده حتى علاقه بلا ديمونسيون. هذا البرودوي هذا ما عنده حتى علاقه بلا ديمونسيون غير هذا بقى نضربو في راسو ان مره. دونك تجيني هي ان اس هادشي اس ان. دونك هادشي اللي غادي يتبدل. دونك اون فان كونط شنو غادي تجيني هنايا الا بغيت نزيد نبسط هادي تجيني هي غاسين 4. دونك نديرو 4 L sur G à la puissance n sur 2 puis 2n sur 2 à la 2 هي n à la n factoriel fois E à la puissance n يعني 2n à la 2 هي n. اوكي وهنا يمكن لكم تدخلوا bien sûr la relation de l'impulsation.
هنايا بي ان سير 2 دونك بي ان سير 2 فوا بي ان سير 2 دونك يمكن لكم ديروا هذه بي اس ان نورمالمون بي اس ان هي بي ان سير 2 فوا بي ان سير 2 ياك ويمكن لكم تدخلوا هاد بي ان سير 2 لهنا غادي تجيني هي 4 بي ال sur G n sur 2 fois pi n sur 2 sur n factoriel fois e à la puissance n ou oméga carré il y a G sur L donc il a 1 sur oméga carré donc باش نزيدو نبسطو تجيني 4 pi sur oméga carré ياك العكس à la puissance n sur 2 fois pi n sur 2 sur n factoriel e à la puissance n donc هذه هي en fin de compte هذه هي اوميغا. هنايا يمكن لكم تضربوا في دونك هنا عندك جوج دونك كضرب في بي وتقسم على بي باش تبان لك عاوتاني الطو اللي هو 2 بي سور اوميغا. دونك يمكن لكم تعوضوا هاد اوميغا ب 2 بي سور طو تلقاو اون فونكسيون ديال لا بيريود. اوكي دونك دابا من حسبنا اوميغا دونك يمكن لكم دابا تحسبوا بيان سور فاسيلمون لو في دو او اللي هي كما قلنا اوميغا دو او سور اش لا ديمونسيون ديسباس. شنو هي لا ديمونسيون ديسباس؟ قلنا هي 2 ان تقسم على جوج عطاك هي ان ودير هنا واحد الملتيبليسيتي اللي هي ان فاكتوريال. وبيان سور خلاص هاد ان فاكتوريال ما تنساوش بان غير كيقول لك كلاسيك كتحطها فوقاش كنفرق هي فاش كيكون عندي دوز فاتور لو ما كوانتيك هذيك الساعه على حساب شنو قال لك هو. وشي بعض المرات كيديروا حتى واحد 2 اس بلس 1 هنايا دونك 2 اس بلس 1 على بويسونس ان دونك هذه ديال السبين حيت في الكوانتيك كيكون عندي حتى السبين. في الكلاسيك كنقول بان السبين كيساوي 0 يعني عندي السبين وهذه ما كتكونش كاع. وبالنسبه لاوميغا او لو نومبر ديتا دو لينيرجي اي اونتر او اي او بلس دي او شنو هي قلنا هي ديت في او بارابور ا ديت او دلتا او. دونك الا لقيتو هادشي يمكن لكم تحسبوا اس تحسبوا لا تمبيراتور لانفيرس ديال لا تمبيراتور وتبينوا او دونك انطلاقا من هنا تحسبوا او لينيرجي ديال السيستيم ديالك. دونك هادشي اللي كاين. نتلاقاو في فيديو واحد اخر. تشوفوا ما تنساوش خلينا ابوني شي كومونتير الا عجبكم الفيديو ولا عندكم شي مقترح قولوه لنا خليوه لنا في الفيديو. دونك تشاو